بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا بسم الله الرحمن الرحيم بسم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها بسم الله الرحمن
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا والأرض وما طحاها ونفس وما سواها بسم الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشاها
والشمس والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها كذبت ثمود بالطغوى وقد خاب من دساها كذبت ثمود فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بالذنب
صدق الله